ملخص كتاب السحر الكبير: الحياة الإبداعية المتحررة من الخوف. تأليف إليزابيث جيلبرت، بصوت مارلين شكيب. يحاول الكثيرون تحقيق أحلامهم والإبداع في هذه الحياة، لكنهم لا يعلمون الطريقة الصحيحة لتحقيق ذلك، والغالبية العظمى لا تملك الشجاعة لإكمال ما بدأت به، خوفاً من نظرة الناس تجاههم أو خوفاً من الفشل. السحر الكبير سيقدم النصائح والإرشادات لكل من يرغب البدء بالخطوة الأولى للنجاح، وسيرشده إلى الطريقة الصحيحة التي توصله إلى الهدف النهائي والشعور بلذة الانتصار. فلا خوف بعد الآن من الفشل، بل هو اكتساب للخبرة وزيادة في المعرفة تساعدك على أن تصبح أكثر قوة مما كنت عليه. ولا لكل اللحظات التي تقتل روح المبدع التي تمتلكها، ولكن امنح نفسك الذكاء والفطنة اللازمة لاستغلال كل لحظة في حياتك لتفجير كل إمكاناتك الإبداعية الكامنة. الفصل الأول: امتلاك الشجاعة هي الطريقة الوحيدة لإخراج كنوزنا الدفينة. كان هناك رجل يدعى جاك جيلبرت، لم يكن قريبي، لكنه كان شاعراً عظيماً. عمل في وظيفة مدرس مؤقت في قسم الكتابة الإبداعية في جامعة تينيسي، وللمصادفة حصلت على نفس الوظيفة ونفس المكتب، ولنا نفس الكنية، لكنني لم أعرفه شخصياً. في يوم سأل إحدى طالباته الخجولات المبدعات: ما الذي تريد فعله في حياتها؟ فأخبرته حلمها بأن تصبح كاتبة. فسألها: هل تملكين الشجاعة؟ إن الكنوز الموجودة داخلك تريد أن تجيبي بنعم. فالسبب الحقيقي للإبداع بالنسبة لهذا الشاعر هو أن تملك الشجاعة اللازمة لتكتب الشعر بمتعة وسعادة. حينما تموت الشجاعة يموت الإبداع. أنت خائف من عدم امتلاكك للموهبة؟ أو من تجاهل الناس لك؟ هناك مخاوف كثيرة في الحياة، والتفكير فيها يسبب الكآبة. أنا أعرف شعور الخوف جيداً، فلدي الكثير من المخاوف. حاولت الابتعاد عن كل شيء يخيفني، لكن أمي كانت تحاول مساعدتي على التخلص منها. وعندما كبرت أيقنت أنني كنت أدافع عن ضعفي في تلك الفترة، وبأنني أحافظ على حدودي. لذلك لا أريد أن تحافظ على حدودك أيضاً. الفصل الثاني: الخوف ضروري لحياتنا، فهو المسؤول عن بقائنا أحياء. جميعنا نخاف من المجهول، فمخاوفنا كلها واحدة ولا تختلف عن بعضها، فلا يوجد تنوع في الخوف. وبعد تفكير عميق اكتشفت بأن خوفي كان مضجراً للغاية، يتكرر بنفس الطريقة كل يوم. كان يمنعني من الإبداع، ويقف حائلاً بيني وبين أحلامي. نفس الشيء كل يوم: خوف ثم اختفاء في قوقعتي الخاصة بعيداً عن الناس وعن مخاوفي، كما تختفي اللؤلؤة الخجولة في قوقعتها الخاصة، بالضبط كما كان يصفني أبي. بهذه الطريقة نجحت بالتوقف عن الخوف، لأني كنت أبتعد عنه حين لا أحتاجه. أنا لا أقصد أن علينا التخلص من الخوف نهائياً حتى نبدع، أو أننا بحاجة للاختباء من الخوف. فأنت تحتاج إلى خوفك لتبقى على قيد الحياة، إذ إنه سيمنعك من السير بين السيارات والاقتراب من الدببة، لكنك لا تحتاجه في مجال التعبير الإبداعي. لذلك قررت التعايش معه، فتوقفت عن محاربة خوفي وسمحت له بالعيش معي. وإذا أردت الذهاب برحلة أدعوه ليأتي معي، ولكن بشروط: فلا يسمح له بقيادة السيارة أو اختيار الاتجاهات. اقتباس: لديك كنوز مخبأة في داخلك، كنوز فائقة للعادة، وهكذا أنا، وهكذا جميع الذين حولنا. الفصل الثالث: أحياناً قد نسمع قصة أو نشاهد صورة تترك فينا شعوراً غريباً وفكرة جنونية، هذا ما يسمى الإلهام. سأقص عليكم قصة حقيقية حدثت معي. بدأت قصتي في عام 2006. نشرت كتابي طعام صلاة حب، وكنت أفكر بالخطوة التالية، وقد شعرت بأن علي تأليف رواية جديدة. وفي يوم أخبرني صديقي فيليبي عن قصة خوض الحكومة البرازيلية لتجربة شق طريق سريع عبر غابة الأمازون. وبعد المباشرة بالعمل هطلت أمطار غزيرة وهرب العمال، وعندما رجعوا اكتشفوا بأن الغابة ابتلعت الطريق والآلات. فشعرت بأن هناك فكرة جديدة ستزورني. إنني أؤمن بأن الأفكار تبحث عن شريك بشري لتعيش معه،
فعندما تجد الفكرة الشخص المناسب فإنها ستزوره وتحاول لفت انتباهه إليها وتبعث له برسالة، وعندما يتلقى رسالتها تبدأ بإرسال إشارات الإلهام إليه، فيشعر بقشعريرة في ذراعيه واضطراب في المعدة والوقوع بالحب، وسيذكرك كل ما تراه بتلك الفكرة، وستطرح عليك سؤالا: هل تريد العمل معي؟ لديك إجابتان فقط، نعم أو لا. إذا أجبت بلا فإن الفكرة سترحل عنك، ولن يكون هناك داع لتزعج نفسك بمحاولة الإبداع في شيء. وإذا أجبت بنعم فأنت توافق على توقيع العقد مع الإلهام، وتستطيع وضع شروطك الخاصة، وتدخل في العقد الإبداعي الذي يتسم في الحضارة الغربية المعاصرة بالمعاناة والانعزال والابتعاد عن الأسرة والأصدقاء. فنرى المبدع عندهم يفضل الظلمة على الضوء ويقضي وقته وحيدا. إذا أعجبتك هذه الطريقة التي تعتبر الأكثر شيوعا في الحياة الغربية المعاصرة فافعلها، وإذا لم تعجبك سأطرح عليك طريقة جديدة الآن. الفصل الرابع: إذا لم تنفذ فكرتك الملهمة بسرعة فستقتلها الظروف غير المتوقعة. وعدتك بأنني سأخبرك بالطريقة الثانية، وهي أن تتعامل بتواضع مع الإلهام وتتخلص من الدراما وتستقبل الفكرة بكل احترام. وسأخبرك الآن بما حصل معي في فكرتي التي خطرت في ذهني بعد قصة فيليبي. فقد شعرت بأن القصة ألهمتني لأكتب رواية عن جهود البرازيل في شق الطريق المنحوس، وبدأت بكتابة تفاصيل عن الشخصيات. كانت بطلتي امرأة أمريكية تدعى إيفلين، وأسميت روايتي إيفلين الأمازونية. بعد عدة أشهر واجهت مشكلة حقيقية، فقد منع حبيبي فيليبي من دخول الولايات المتحدة الأمريكية، فأجبرت على السفر معه إلى الخارج حتى يتمكن من تجهيز أوراق الهجرة الجديدة. هذه الأوقات العصيبة منعتني من التفكير والتركيز على روايتي. لقد اختفت فكرتي، رحلت دون رجعة. لقد فقدت الإلهام الذي قابلته أثناء كتابتي لبدايات الرواية، ولم أقدر على استرجاعه. فبعض الأفكار لا تستطيع الانتظار لفترات طويلة. لم تنتهي قصتي عن الرواية، ففي عام 2008 قابلت الروائية المشهورة آن باتشيت، وقررنا أن نصبح أصدقاء. ثم وبعيداً عن العالم الإلكتروني الذي لا يحتفظ بخصوصياتك، بدأنا بتبادل الرسائل المكتوبة لتأخذ الأحداث بعدها مجريات غريبة. الفصل الخامس: قد تزور فكرتك شخصاً آخر، وللمصادفة قد تقابل ذلك الشخص في حياتك الحقيقية. بدأت بتبادل الرسائل مع آن، وفي أحد الأيام أخبرتني أنها تريد كتابة رواية عن الغابة الأمازونية. لقد لفت انتباهي هذا الأمر، وبدأت بسؤالها عن تفاصيل الرواية، وأخبرتها بأنني كنت أريد الكتابة عن نفس الموضوع، ولكنني توقفت. وبعد قراءة ردها اكتشفت أن فكرة الرواية واحدة، ولكن تفاصيلها مختلفة. إن هذا سحر كبير، فقد انتقلت فكرتي إلى آن. ما حدث معي ومع آن عبر عنه العلماء بمصطلح النسخة الفنية، وهو حين يتوصل عالمان لا يعرفان بعضهما لنفس الفكرة بنفس الوقت. دعونا نفكر بالاستنتاجات السلبية التي استخلصتها من قصتي. أسوأ استنتاج بأن آن سرقت فكرتي، وهذا أمر مستبعد لأنها لا تعلم عنها شيئا منذ البداية، فالبشر يفكرون بهذا الاستنتاج من باب اليأس والنقص، ولو اتبعته لخسرت صديقتي. والاستنتاج الثاني بأنني سألوم نفسي لأنني ضيعت هذه الفرصة، أو سألوم القدر لأنه أحب آن أكثر مني. وبدلا من كل ذلك شعرت بالرضا وبأنني حققت معجزة لغيري. اقتباس: إن الأفكار حية، وإن للأفكار إرادة واعية، وإن الأفكار تنتقل من روح إلى روح، وإن الأفكار ستحاول دوما أن تنشد الممر الأسرع والأكثر فعالية إلى الأرض. الفصل السادس: يجب على البشر الوثوق بإبداعهم، وأن يؤمنوا بأن إبداعهم سيقابلهم بنفس مقدار الحب الذي يكنونه له. كانت لي صديقة تدعى روبن كاميرير، وهي عالمة نباتات ومدرسة جامعية. كانت تخبرني بأنها تسأل طلابها دائما سؤالين: الأول، هل تحبون الطبيعة؟ تكون إجابتهم دائما نعم. لكن عندما تسألهم هل هي تحبكم؟ يجيب بعضهم لا. في هذه اللحظة تقول لهم بأن هناك مشكلة، فإذا لم يثقوا بأن الطبيعة تبادلهم نفس المشاعر فإنهم سيفشلون. وبدلا من ذلك شعرت بالرضا وبأنني حققت معجزة لغيري.
فإنهم سيفقدون المشاركة في خلق الحياة. أعجبتني الفكرة، وبدأت أطبقها مع الكتاب وأسألهم إذا كانت الكتابة تحبهم أم لا. اسأل نفسك، هل إبداعك يحبك؟ إذا لم يحبك، فلماذا اختارك إذن؟ لماذا بقي معك كل هذه السنوات؟ لماذا أراد أن يقوي علاقته بك؟ ببساطة، لأنه يحبك ويثق بك، ويطلب منك بالمقابل أن تحبه وتثق به. فهو لن يسبب لك الألم الذي يدعيه فنانو هذا العصر، معتقدين بأنه سبب إبداعهم. ابحث دائما عن المتعة، فإذا لم تستمتع بالشيء الذي تفعله فلن تحقق أي نتائج إيجابية منه. الفصل السابع: إن بعض ما نفعله في حياتنا له قدسية خاصة، فإذا لم نفعله بطريقة صحيحة سنسيء إلى قدسيته بشكل كبير. أخبرني صديقي وأستاذي كيتو تلاير بقصة تتحدث عن جزيرة بالي في إندونيسيا، ذلك المكان المعروف بثقافته المميزة والمشهور بالرقص المقدس، وهو نوع من الطقوس الدينية التي يمارسها راقصون في المعابد. أعجب السياح كثيرا بهذا الرقص، وكانوا يذهبون إلى تلك المعابد من أجل مشاهدة الرقصات الجميلة، ويدفعون مبالغ بسيطة مقابل ذلك. وفي أحد الأيام اقترح شخص ما أن يؤدي الراقصون رقصاتهم على المسرح، وبذلك تزداد أرباحهم لأن عدد الجمهور سيزداد. ذلك ما لم يعجب بعض الزوار الغربيين ذوي الثقافة العالية، لأنهم اعتبروه نوعا من التدنيس وإهانة قدسية تلك الرقصات. وعندما شرحوا هذا الأمر للكهنة لم يفهموا سبب انزعاجهم، لأنهم يرون بأن الأرض كلها مقدسة، ولكنهم من باب الاحترام اجتمعوا مع مصممي الرقصات واقترحوا أن يصمموا رقصات مختلفة تؤدى على الشاطئ والمسرح. ومع مرور الوقت أصبحت الرقصات الجديدة أكثر أهمية من القديمة، فقرر الكهنة المخادعون تقديم الرقصات الجديدة في المعابد كنوع من الصلاة، وهذا ما أدى لتزييف قدسية الرقصات وعدم قدرة أحد على تمييز الأصيل منها. هكذا هي الحياة أيضا، حافظ فيها على مقدساتك ولا تسمح للمخادعين بتدنيسها. فقرة بارزة من الكتاب: إن الكون يدفن مجوهرات غريبة عميقا داخلنا جميعا، ثم يراقبنا كي يرى إن كان بوسعنا العثور عليها. إن الكتابة الإبداعية هي عملية صيد للكشف عن هذه المجوهرات. إن الجرأة على الانطلاق للقيام بهذا الصيد هي ما يصنع وجودا دنيويا أكثر جمالا ودهشة. إن النتائج المفاجئة في الغالب لصيد كهذا هي ما أسميه السحر الكبير. الخاتمة: إن الإبداع مقدس ومحبب، فإذا شعرنا بقدسيته وأحببناه فإنه سيبادلنا نفس المشاعر. لا تيأس أبدا إذا لم تجد إبداعك بعد، فاعلم بأنه ما زال يبحث عنك. انتظر واصبر، وأيقن بأنه سيصل في الوقت المناسب على شكل فرصة تحمل الإلهام. المهم أن تتحلى بالشجاعة الضرورية للكشف عن إبداعك، وأن تتعلم كيف تتعايش مع مخاوفك لتستمتع بما تفعل. لا تخف، فقط كن شجاعاً وأبدع.